إحقاق جميع مراد الواجهة البحرية، ونأسف لذلك وشكرا. أنا نبغى شيء منك، بس نبغى مقلي بس. يلا دقة بيضة بسم الله. معايا خرم ملك كناية ما شاء الله. معايا سامعين الصوت؟ سامعين البياضة؟ يلا هذه الأولى، هذه القزة الأولى. تعال يا بابا، تعالي بالراحة تعالي. هذه القزة الأولى. تعالي الشمس صاقعة وتهجوني هذه. تعالي يا بابا، تعالي. والله هذه مو قزة، قصر والله قصر. شوف القصر. شوف القصر، صلاة على النبي. شوف اللون ما شاء الله تبارك الله. يلا الأولى خلصنا منها، الحين الثانية بإذن الله. يلا نبغى الأكبر منه. بسم الله. معايا الثانية، صلوا على النبي. الله عليك. تعالي ان شاء الله بدأ التصوير يكون واضح. تعالي يا بابا، ما نبغى شيء منك، بس نبغى مقلي بس نبغاك مقلي. ابو حميد حبيبي بالله وخر من هنا شويه، بالله وخر عشان لا تجي السمكه فيك. تعال يا بابا تعال. الصخور هذه مشكلة المنطقة دي، الصخور. تعال يا بابا تعال. هذا قصر ثاني. هذا قصر ثاني ولا نفسه؟ هذه قزة شكلها. لا والله قزة. تبي تعوريني. هذه الثانية. هذا القز كثير ناس يسألوني عنه، يقول ايش المنقط ده، يحسبوا السمك خربان. هذا القصر، هذا القصر وهذا القز. بسم الله مع اختك. قز وقصر في 10 دقائق. معايا الثالثة.
هاي الثالثة الصغيرة دي، حرام دي صغيرة ارجعها اصلا. لا والله ما صغير، حجمها طيب. هاي الثالثة. هذه نفسها قز تقريبا نص كيلو. طيب هذه خلينا نصورك بس، بالراحة بالراحة. يلا مع اخواتك صرتوا كده 3. ايش نقول؟ ما شاء الله تبارك الله. عجبك المقطع لا تنسى تسوي سبسكرايب ولايك وشير، ونشوفكم بعد الكورونا على خير.